السلام عليكم. من يوم ما بدأنا رحلة برنامج اللغز مع حضراتكم واحنا واخدين عهد على نفسنا عدم مناقشة بعض الموضوعات زي الشذوذ الجنسي، زنا المحارم، الدعارة. كل الموضوعات دي بنشوفها مش هتبقى مفيدة لحضراتكم لو طلعنا واتكلمنا فيها، خصوصا اللي احنا مش هنضيف جديد. لكن النهاردة قررنا اللي احنا هنكسر القاعدة وهنتكلم عن موضوع من ضمن الموضوعات دي. موضوع كان شاغل بال ناس كتير، وخصوصا ان كان حديث الرأي العام، وهو العجوز اللي اغتصب مرات ابنه في كفر الشيخ. القضية دي كانت قلب الدنيا في شهر 5 اللي فات، والنهاردة بس المحكمة حكمت على المتهم بالبراءة. وده اللغز الكبير واللي خلانا نكسر القاعدة، وهنطلع نتكلم مع حضراتكم في التفاصيل وايه المفاجأة اللي في القضية خلت القاضي يدي للمتهم براءة من القضية. ده اللي هنكشفه لحضراتكم بالتفاصيل، ورحلة القضية من البداية للنهاية، وايه المفاجآت اللي في النص تقريبا هتصدم حضراتكم. الموضوع باختصار، الحكاية بتبتدي في 31 مايو اللي فات لما حسناء اللي عندها 26 سنة دخلت مركز شرطة الحمول في محافظة كفر الشيخ، وبسرعة بتعيط بتبلغ عن حماها عاطف اللي عنده 65 سنة باللي هو اعتدى عليها جنسيا، اغتصبها وجوزها ما كانش موجود في البيت، كتفها وتم الاعتداء عليها جنسيا. هنا كل ضباط المباحث كانوا بيبرئوا الحسناء ومش مصدقين ان ممكن حاجة دي تحصل في قرية من القرى، خصوصا اللي دايما القرى معروفة اللي اغلب سكانها ملتزمين دينيا واخلاقيا وما بيحصلش العادات دي فيها، ودي من شواذ المجتمع. هنا ضباط المباحث اول ما خدوا البلاغ من حسناء طيارة على بيت حماها عاطف، والغريب في الامر ان لقوه قاعد في البيت طبيعي جدا، وكان قاعد بيشرب شاي قدام بيته. ضباط المباحث اخدوه على طول على الاسم، وكان عاطف مستغرب هو بيقول لهم واخديني في ايه. طبعا ضباط الشرطه ما بيتكلموش معاه وقرفانين منه، واحد عمل عمله زي دي مع واحده المفروض اللي هي بنته، وهو بكل بجاحة عامل نفسه مش عارف ايه اللي حصل. خدوه كل سكان القرية اتلموا بسرعة وابتدوا يسألوا هو في ايه. في نفس الوقت محمد ابن الحاج عاطف واللي هو جوز حسناء كان جاي على اول الشارع، وكل السكان قابلوه قالوا له الحق بسرعة ابوك اتقبض عليه من الشرطة ومش عارفين هو اتاخد فين. هنا محمد بكل هدوء وبرود بص للسكان وقال لهم ابويا الله يسامحه استنى وانا في الشغل ودخل بيتي واكل في لحم مراتي واغتصبها وهتك عرضها. كل السكان اتصدموا مش مصدقين اللي بيحصل. ازاي الحاج عاطف يطلع منه كده؟ ده راجل ما بيسيبش فرد، الراجل على طول ملتزم وموجود في كل الفروض في المسجد، الراجل ده عمره ما عمل مشكلة ولا عمر الشرطة خدته. هو ازاي ده بيحصل؟ هما ممكن في ناس بيكونوا متحولين كده، في ناس بوشين. محمد ما كانش عارف يرد عليهم ولا عارف يقول لهم في ايه، وقام سايبهم ودخل البيت عند والدته. طبعا محمد ووالدته ومراته ما سألوش عن الحاج عاطف، وفي الوقت ده كان الحاج عاطف كان وصل القسم، وعلى طول ضباط المباحث ابتدوا يستجوبوه ويقولوا له ليه عملت كده؟ في انسان طبيعي يعمل كده في المفروض بنته؟ هنا عاطف ما كانش مصدق، كان مصدوم من اللي بيحصل، واحد مش عارف لغاية دلوقتي هو ايه بالظبط اللي بيحصل. انا في حلم. كان عمال يردد الجمله دي لضابط المباحث، والضباط عمالين يقولوا له اعترف بالجريمه، اعترف وانجز وقول ايه اللي حصل، ازاي تعمل كده وجالك قلب اللي انت تعمل كده. برضو الحاج عاطف مش مصدق، الحاج عاطف عمال يردد نفس الكلمتين، انا ما عملتش كده، انا بحلم، انا ما عملتش كده، دي بنتي، ده هو ابني محمد، انا هعمل كده في ابني؟ الحاج عاطف عمالين يستجوبوا فيه اكتر واكتر لحد ما التحقيق وصل ل3 ساعات بس مش طالعين منه بولا كلمة. مفيش الا كلمة واحدة، انا بحلم، انا ما عملتش كده، انا بحلم، ما حصلش مني كده. طبعا ضباط الشرطة ما كانش قدامهم غير خيار واحد، اللي هم يبعتوا يجيبوا حسناء تاني وجوزها اللي هو ابن الحاج عاطف. طبعا حسناء كانت قوية عشان صاحب الحق دايما قوي، ووقفت في وش الحاج عاطف وقالت له حصل منك، حصل لما انت خبطت عليا الساعة 11 وانا فتحت لك كالعادة وانت بتدخل على طول البيت، ولما سألتني عن محمد قلت لك ده في الشغل ومحدش كان موجود تاني في البيت، وهنا لما دخلت بروق اوضه النوم لقيتك داخل ورايا وتهجمت عليا وربطتني بالحبل وده مكانه، وبعد كده اغتصبتني وهتكت عرضي. هنا الحاج عاطف مش عارف ينطق،
مش عارف يدافع عن نفسه ولا عارف يقول ايه، بس عمال يقول حسبي الله ونعم الوكيل، لدرجة ان ضباط الشرطة كتبوا نفس الكلام اللي هو بيقوله، بيقول حسبي الله ونعم الوكيل. مش مصدقين هو ليه بيقول كده. حتى رئيس المباحث بيقول له دافع عن نفسك يا حاج عاطف، احنا مش هنفضل طول التحقيق تقول نفس الكلمتين، مستحيل الناس دي كلها متفقة عليك، هتبقى تمثيلية، خصوصا اللي هيبقى فيه طب شرعي وهيثبتوا اللي انت عملت كده. لو انت عملت كده ريحنا وريح نفسك وانجز وقول لنا ليه عملت كده وازاي، اصل كده كده انت هتروحوا للنيابة انتوا الاتنين. الحاج عاطف نهى كلامه وقال انا ما عنديش حاجة اقولها غير اللي قلته، انا ما عملتش كده. طبعا الحاج عاطف مش عارف ينفي عن نفسه التهمه، خصوصا ان مراته لما استدعوها وقالوا لها نفس الوقت اللي راح فيه الحسناء كان فين، قالت اللي هو خرج من البيت. وللعلم الحاج عاطف كان عمال ينفي اللي هو خرج في الوقت ده، عمال يقول لهم يا جماعه انا ما خرجتش من الاساس، هاتوا اي شهود. بس للاسف كده مراته ومرات ابنه وابنه التلاتة بقوا عليه. الحاج عاطف سكت ومعرفش يتكلم. طبعا تاني يوم الحاج عاطف وحسناء راحوا على النيابة العامة واللي استمعت لأقوالهم، وابتدت بحسناء واللي قالت لهم نفس الكلام اللي اتقال في محضر الشرطة. حسناء أضافت في تحقيقات النيابة العامة إن من أسبوع تحديدا لاحظت ان الحاج عاطف عمال يبص لها نظرات مش طبيعيه، ولما يجي يسلم عليها بيمسك ايديها شويتين، واشتكت لابنه محمد وهو قال لها ايه اللي انت بتقوليه ده، ابويا عمره ما يعمل كده. هنا النيابه استدعت محمد وواجهته باللي قالته حسناء. محمد فعلا اكد كلام حسناء وقال حصل من ابويا وانا قلت لامي الكلام ده وقالت لي ابوك كبر وابتدى يعمل تصرفات مش طبيعية. هنا النيابة على طول كملت تحقيقاتها واستدعت مرات الحاج عاطف اللي في نفس الوقت أم محمد وحمات حسناء. للأسف مرات الحاج عاطف أكدت نفس الكلام وقالت إن ابنها فعلا جه اشتكى لها من أبوه وهي قالت له نفس الكلمتين. هنا جه دور الحاج عاطف في المواجهة، وأول ما دخل في المواجهة قدام مرات ابنه وابنه ومراته ما كانش مصدق نفسه. انتوا ازاي كلكم متفقين على نفس الكلام؟ ابتدى يقول الكلام ده قدام وكيل النيابة. الحاج عاطف مصدوم وبيقول لوكيل النيابة هم التلاتة متفقين عليا، انا ما عملتش كده من الاساس ولا عمره حصل، انزلوا واسألوا عليا سكان القرية، انا واحد مش هقول لكم اللي انا متدين بس انا ما بفوتش فرض ربنا. يا باشا في حاجة غلط بتحصل. ده كان كلام الحاج عاطف وهو مش عارف ايه اللي بيحصل، خصوصا ان وكيل النيابه بيقول له طب هم هيتفقوا عليك ليه؟ هم هيعملوا معاك ده كده ليه؟ لو هم هيتفقوا عليك ما يعملوا نصيبه تانية، لو هم هيتفقوا عليك ممكن يقولوا تهمه تانية، مش معنى التهمه دي يا حاج عاطف. هنا الحاج عاطف مش عارف يرد على وكيل النيابه، زي ما يكون فعلا مصدوم، زي ما يكون مظلوم. وفعلا وكيل النيابة ابتدى يحس ان الحاج عاطف ممكن يكون مظلوم او ممكن يكون بيحاول يعمل مجنون، ده اللي هنعرفه بعدين. عشان كده امر بحبسه 4 ايام على ذمة التحقيقات. مش بس كده، ده امر بإحالة حسناء للطب الشرعي عشان يشوف الاعتداء كان ازاي وتفاصيله ايه. بس هنا حسناء لما صدر القرار وما راحتش للطب الشرعي، حسناء لما رجعت للنيابه بعد ما عملوا لها استدعاء عشان ما راحتش للطب الشرعي، قالت لوكيل النيابه انا نسيت اقول لحضرتك في التحقيقات ان الحاج عاطف ما اغتصبنيش اخر مره، هو هاتك عرضي بس، لكن الاغتصاب كان يوم عيد شم النسيم اللي فات، ده اللي نسيت اقوله في التحقيقات. هنا وكيل النيابه ابتدى يشك في حسناء، بس برضه اضاف اقوالها في المحضر، لكن قال لها انت مش عايزه تروحي للطب الشرعي، انت لو ما تعرضتيش على الطب الشرعي القضيه كلها هتبوظ وحقك هيضيع. قالت له يا فندم اعرضني عن الطب الشرعي، انا صاحبه حق واروح في اي مكان، بس انا عايزه اقول لحضرتك على حاجه، انا لو رحت للطب الشرعي دلوقتي انا ست متجوزه وبيحصل علاقات جنسيه ما بيني وما بين جوزي، دلوقتي الطب الشرعي هيثبتها ازاي؟ لكن انا عايزه اروح للطب الشرعي عشان اثار التعذيب اللي في ايدي ولما ربطني ولما هاتك عرضي ده كله عايز اثبته في الطب الشرعي. هنا الشك ابتدى يتأكد لوكيل النيابة حول حسناء. هنا النيابة العامة أضافت الأقوال الجديدة لحسناء في محضر التحقيقات، ومن ناحية تانية النيابة كلفت الأمن العام والمباحث بعمل تحريات مفصلة في القضية، خصوصا اللي النيابة شايفة إن الموضوع فيه لغز، الموضوع ده مش طبيعي. بس الأيام كانت بتجري بسرعة وكل حاجة كانت بتتأخر وبتتعطل، حتى التحريات
اتأخرت، محدش فاهم في ايه. بس في القضايا اللي زي ده النيابة العامة بتفضل المتهم بيفضل محبوس على ذمة القضية لحد النهاردة، يعني تقولوا كده 4 شهور على ذمة التحقيقات لحد النهاردة لما نزل جلسة قدام الدايرة الأولى جنايات كفر الشيخ اللي حكمت من أول جلسة بالبراءة حضوريا. مفاجأة من العيار التقيل. ليه وإزاي؟ ده اللي هنكشفه لحضراتكم من جديد بعد ما جت تحريات المباحث وتحقيقات النيابة العامة المفصلة في الموضوع وأنصفت الحاج عاطف إن هو بريء. ايه اللي حصل؟ تحقيقات النيابة العامة كشفت عن مفاجآت من العيار التقيل، وده بعد ما كلفت رجال الأمن العام والمباحث بعمل تحريات مفصلة في القضية وقالت لهم إن في لغز في الموضوع بعيد عن موضوع الاغتصاب وهتك العرض. التحريات كشفت إن اللي ورا القصة دي كلها واللي خطط لها من البداية للنهاية هي مرات الحاج عاطف، أم محمد وحماد حسناء في نفس الوقت. ليه تعمل ده كله؟ نسيت اقول لكم، من شهرين بالظبط الحاج عاطف ابتدى يبيع في ارضه والفلوس بقت كتيره في ايده، وقال لاحد جيرانه انا بدور على عروسه، ما بقتش مرتاح مع مراتي ومع ابن محمد، بقوا خانقني طول الوقت ودايما عايزين الفلوس بتاعتي ودايما بيطالبوني ان انا ابيع ارضي ودايما مزهقني. طبعا الموضوع ده وصل لمرات الحاج عاطف واللي اجتمعت بابنها ومرات ابنها واتفقوا على الخطة بالتفصيل، واللي هي قالت لكل واحد هيبقى ليه دور في القصة دي. انا اكتر واحدة متضايقة عشان شفت المرار وشفت الويل وتعبت السنين مع ابوكو، وبعد ده كله عايز يبيع الاراضي ويروح يتجوز عليا، فانا قلبي وشقى عمري هيروحوا مني، فانا عايزة اللي هو ما يتجوز. من ناحية تانية فانت يا محمد هتجيب مراتك حسناء هتقول ان ابوك اغتصبها، وانت يا حسناء محمد هيربطك في اليوم ده من ايدك عشان يبان ان الموضوع كان غصب عنك، وفي اليوم ده هنروح ونبلغ الشرطة، هتبلغي اللي هو هتك عرضك مش اغتصبك. خدي بالك من النقطة دي عشان لو قلت اغتصاب هيودوك للطب الشرعي، ومن هنا الموضوع كله هيبقى براءة وهيطلع لنا ينتقم مننا. خدي بالك من النقطة دي. فعلا كل واحد بقى عارف هو هيعمل ايه، وخصوصا حسناء هي اكتر حد مستفيد لما حماتها وعدتها اللي هي هتاخد مبلغ محترم زائد اللي هيطلع لجوزها، فهي اكتر حد كسبان. وفعلا اتأكدوا ان القصة دي هتبقى كسبانة وربحانة لما سألوا محامي وقال لهم لو هو اتحبس في قضية شرف ممكن ترفعوا عليه قضية حجر وتاخدوا كل املاكه وتبقى انتوا اللي متصرفين فيها، وهو هيوافق اللي انتوا تعملوا كده عشان هو هيبقى في السجن ومحتاج فلوس. القصة شغلت دماغهم ونفذوها زي ما كل واحد عارف دوره، لكن القصة كلها باظت لما حسناء غيرت أقوالها في النيابة العامة بعد ما كانت بتقول اغتصبني عشان نسيت اللي حماتها أكدت تقول اللي هو هتك عرض عشان هتتعرض على الطب الشرعي. ولما غيرت أقوالها في النيابة العامة القصة كلها باظت، والنيابة كلفت المباحث اللي هي تعمل التحريات فكشفت الموضوع من البداية للنهاية، ولما نزل قدام المحكمة خد براءة من القضية. دي كانت القصة من أولها لآخرها، وكانت قضية أغرب من الخيال، وفعلا ربنا يكفي كل واحد كيد النساء. دي كانت أغرب قضية، وعشان كده قررنا اللي احنا نخسر النهاردة القاعدة مع حضراتكم ونناقش قضية من ضمن القضايا زنا المحارم، بس هي مش زنا محارم من الأساس. ولحد هنا أنا كشفت لحضراتكم التفاصيل الكاملة للقضية من البداية للنهاية، لكن الهدف والغرض من حلقة النهاردة هو الأهم بالنسبة لي، وهو الرسالة الأولى لكل واحد مفكر إنه ممكن يظلم حد، مفكر إنه ممكن يتحالف مع الشيطان ضد واحد مع ربنا. عمرك ما هتكسب. زي النهاردة اتهموا الحاج عاطف بجريمة محدش يستحملها، بحاجة تفضل ملحقاه وملازماه طول العمر، وما كانش عارف يثبت براءته، بس ربنا اثبت براءته وكشفها قدام كل الناس بدليل اللي احنا بنكشفها لحضراتكم، وهو هيبقى سيرة كل الناس قد ايه اتعرض لظلم، قد ايه شاف افتراء واتحبس لمدة 4 شهور بسبب مراته وابنه ومرات ابنه. كل الناس دول ظلمة، كل الناس دول كانوا عايزين فلوسه، والفلوس دي كانت هتروح لهم بالحرام. اما الرسالة التانية هو اللي انا عايز اقولها لكل ست، ليه بتعملوا كده؟
والله بجد التفكير ده بتجيبوه منين؟ بالرغم اللي انتوا بتحلوا قوي بتفكيركم وبتخطيطكم، بس برضو ربنا كبير. ولحد هنا انا خلصت حلقة النهاردة، بس قبل ما امشي يا ريت حضراتكم تقولوا التعليق المناسب عن قصة النهاردة، هستناه وتقولوا لنا القضية دي ممكن تتكرر ولا لا، وتقولوا لنا رأيكم في كل شخصية من الشخصيات اللي موجودة وتوجهوا لهم كلمة. ولحد كده انا خلصت حلقة النهاردة، يا رب تبقى مفيدة لحضراتكم، وتشتركوا في القناة والمشترك يفعل الجرس، وتبصوا بص على المصادر اللي سايبها لكم تحت وعلى الحلقات اللي هتظهر على جنب الشاشة، واستنونا بكرة ولغز جديد وحلقة جديدة. كنت معكم يونس محمد، اشوفكم على خير، سلام عليكم.